السلام عليكم سي الغوتي. بغيت نخلي لك هذا le message. J'habite en France. Je suis née en Algérie. Ma mère, elle est née en Algérie. احنا ريافة تاع l'Algérie. فريافة. Ma grand-mère, elle est née au Maroc. وجات صغيرة وقيلة 7 سنين. Elle avait 7 ans. Donc, ma mère, elle est née en 1927. وحنا كاع زايدين في مرسى الكبير. Et après l'indépendance كانت عندنا دارنا في مرسى الكبير، طيحوها لنا لا في la guerre، في l'OAS هدمونا الدار. Donc من بعد مشينا après l'indépendance، مشينا سكننا في وهران، l'avenue de وجدة. Voilà، انا كنت صغيره. Je suis née en 1955, on a quitté l'Algérie en 1971، جينا لفرنسا. Ma grand-mère قعدت في l'Algérie، قعدت en 1975 من جراو على المغاربة نهار العيد الكبير. Ma grand-mère كانت عند ولدها en France، ما كانتش في l'Algérie، كانت بلعت دارها وجات تزور ولدها. قعدت، من مشات رجعت لوهران لقات، elle habitait front de mer، ماشي front de mer، passage de la Victoire، derrière le front de mer. كي هودت لدارها لقات التواقي تاع دارها محلولين، les rideaux يدي فيهم الريح ويجيبهم. لقات دارها سكنوا لها فيها، خلت الدار، les meubles، كاع les souvenirs، même الذهب والدراهم خلتهم في الدار. Donc مسكينه ولات تمشي ل Châteauneuf تشتكي. قالوا لها باللي انت يا مروكيه ما عندك ما تقعدي ديري هنايا. دخلت مسكينه او رجعت عند ولدها en France وبقات تبكي الصباح، تبكي في الليل، تبكي كل وقت، تفكر هذاك الشيء اللي خلاته داوه لها. ايوا مسكينه قعدت ما عاشتش بزاف، دارت une attaque cérébrale. كانت صلت صلاة العصر وطاحت، داوها l'hôpital Henri Mondor à Créteil. قعدت مسكينه 15 يوم وماتت. ومين ماتت والديها ميت مدفونين في بوصفر، بوصفر والعنصر. وجدي، جدي كان vraiment quelqu'un de زعما كانوا يقادروه بزاف. كان شنو غادي نقول لك، كانت عنده الزاوية تاع سيدي بن عمر وهو كان عنده الزاويه. المهم ايوا قلت لك بغاو يدفنوها في l'Algérie. من بغاو يدفنوها في l'Algérie قالوا لها interdit، ما دفنوهاش في l'Algérie. ايوا مسكينه دفنوها في الناظور. Voilà سي الغوتي، هاد زيفط لك هاد petit message. Voilà.